السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة Cuisine روفي. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. J'espère تكونوا كامل bien. رمضان راهو قرب، alors انا خممت قلت علاش ما نديرلكمش les tartelettes aux fraises. La fraise هاي كاينه ووقتها تانيك، وتانيك les fraises، هاد les tartes plutôt يجوا بزاف بنان وبزاف مرملين، بزاف بزاف بزاف، قد ما نقول لكم بزاف بنان ما تقدروش تيماجينيو حتى تسيوهم. J'espère تسيو الوصفه. سييت نعطيلكم plusieurs décorations باش هكذاتيك يسهلوا عليكم، وعطيت لكم quelques astuces اللي انا نخدم بهم bien sûr في المطبخ تاعي. Alors قبل ما نبداو في الوصفة نصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ونبداو في الوصفه. Alors عندي 450 غرام تاع الفرينة مع 180 غرام تاع الزبده، عندي حبه بيض complète يا البنات، ولا هنا عندي 80 غرام تاع la maïzena، ونفس العبار عبرتو تانيك sucre glace كيما شفتو، ولا هنا عندي 3 مغارف كبار يا البنات تاع الزيت. هذا الزيت راح تأثر بزاف، صدقوني. هاد 20 غرام تاع الزيت حتعطينا واحد القرمشه نتوما ما تيماجينيوهاش في les tartes تاعنا. Alors كيما راكم تشوفوا خلطت الزبدة مع البيض وزدت لها تانيك الزيت، و bien sûr دوك نزيد عليها ال sucre glace ونسيي نطمها غير بالعقل، و bien sûr نزيد ندير لها تانيك la maïzena. وكي ندخل la maïzena يا البنات، bien sûr ما تنساوش نديرو رشه صغيرة تاع الملح يا البنات، لازم هذيك الرشه. انا دائما ندير في الحلوة تاعي رشه تاع الملح، تفرق معايا بزاف وتعطيني un goût بزاف هايل. Alors لهنا نبدا ندخل في la farine غير بالعقل. كما قلت لكم رفدت لي هاد la quantité، رفدت لي 450 غرام exact تاع la farine. نتوما بداو تدخلوا فيها غير بالعقل وشوفوا، ça dépend la farine تاعكم الا تشرب ولا ما تشربش يا البنات. سما لازم نكونوا حذرات في هاد l'étape باش هكذا تيك la pâte تاعي نلحقها la texture اللي نحوس عليها bien sûr. وهكذا نكون لحقت القوام اللي راني نحوس عليه يا البنات. نخليها ترتاح شوية ومن بعديكا نبدا نفتحها ونديرها في les moules. Alors كيما شفتوني حبيت نعطيكم كلش ب les détails. كيما راكم تشوفوا يا البنات، دارت لي وحده كبيرة ودارت لي 12 pièce صغيره. كيما راكم تشوفوني وريت لكم les moules اللي خدمت بهم باش هكذاتيك طيح لكم كيما انا، واللي حبت ديرها كامل صغار، واللي حبت دير زوج كبار ويجوا معاها تانيك ثلاث حبيبات ولا اربعة صغار دير. L'essentiel le choix ليكم. انا بازيت كتر على la pâte وعلى صوالح كيفاش تندار و la recette bien sûr surtout و les astuces اللي نخدم بهم انا. Alors كيما شفتوني فتحتها غير شويه، درتها فوق le moule وبديت نكمل بيدي ونزيد وين كاين وين تخصني la pâte نزيد لها شوية حتى سقمتها بهذيك la façon. ودوكاتيك خليت دخلتها لل frigidaire bien sûr، خليتها تبرد le temps اللي راح نخدم تانيك هادو يا البنات. En même temps كي نكمل هادو bien sûr ندخل الكبيرة لل four طيب هي الاولى، ومن بعد هذا فداك le temps تكون هادو ريحوا لي تانيك في الفريجيدار ونعاود نديرهم كانيت يطيبوا هكذا باش تخرج لي la pâte بزاف شابه. صدقوني تجي بزاف بزاف مرمله بنينه، ما نقدرش نحكي لكم ونوصف لكم قد ما ماذا بيا تجربوها وتخلوا لي رايكم. Surtout ما شفتوني راني نفاصوني بهم بهاد la façon. تبعوا les étapes تاوعي برك يا البنات وما تنساوش نثقبوهم كامل باش نديروهم يطيبوا. كيما راكم تشوفوا لهنا بعد ما طابوا لي le four تاعي 180، ما قعدوليش بزاف le four وطابو يا ربي واحد 20 minutes ولا même pas. وهكذا بعد ما وجدتهم هما حطيتهم de côté وراح نوجد la crème اللي راح نديرها يا البنات. Alors شوفوا معايا مليح، نسحق ريتلا complet تاع الحليب لهاد la quantité، 8 مغارف كبار تانيك تاع الفرينة وتانيك 8 مغارف تاع السكر، هكذا باش نقصو ما تجيناش حلوة بزاف. انا مانيش حابة تجيكم حلوة بزاف parce que انا حندير شوية تاع la crème chantilly، سما مانيش حبيتها تكون بزاف حلوة يا البنات، surtout les fraises وكامل. Alors كيما راكم تشوفوا زدت لها تانيك مغرف كبيرة تاع la vanille وزدت لها الحليب و bien sûr راني نخلط، ومن بعد نكمل كامل la quantité و bien sûr نديرها فوق الفرنو ونبدا نحرك حتى تولي لي une crème. وكيما راكم تشوفوا نبقاو نحركو فيها هكذا حتى bien sûr تتقال لي هاد la crème. هاد la crème صدقوني راهي اقتصادية، كيما شفتوا يا البنات ما درتش فيها البيض، vaut mieux ديروها بلا بيض. كيما راكم تشوفوا غير تعقد نزيد لها مغرف كبيرة تاع الزبدة و bien sûr نحركوها bien حتى تدخل كامل فيها. غير تدخل وهي سخونة يا البنات، bien sûr لازم تكون سخونة هكذا ما تخلوهاش تقعد، ديروها directement فوق les tartes تاعنا هكذاتيك. سكبوها كامل. ومن بعد هاد les tartes تعاودوا ديروهم في الفريجيدير. ولا هنا نروحوا la grande هذيك تاني زدت لها هكذا، ما درت لهاش une grande quantité parce que خليت شوية نسحقها باش نخدم بها la crème تاعي diplomate، لان حندير فيها شوية تاع la chantilly باش نديرها sur les côtés باش تجيني شابه. كيما راكم تشوفوا جيبوا n'importe quel plat عندكم، ديروا هذيك la crème وحطوها في الفريجيدير حتى تبرد. كيما راكم تشوفوا لهنايا عندي la crème chantilly. يا البنات لهنايا شريت قيس 7000 برك تاع la chantilly، كفاتني طلعتها وحطيتها de côté في الفريجيدير. ولهنا bien sûr شوية تاع les fraises اللي كنت قطعتها des rondelles كيما شفتوني قطعتها des rondelles، زدت لها تانيك 5 مغارف تاع السكر وشوية تاع الماء وخليتها طابت هكذاتيك، ولات بزاف هايلة وديكوريت بها يا البنات. يعني ماشي حاجة كبيرة في la décoration، تحبوا ديروا حبه هكا en deux وديروها، sinon ديروا هادوك les rondelles تانيك وتشبحوها كيما شفتوني مشبحتها. Alors لهنا بعد ما بردت لي la crème كيما راكم تشوفوها، شوفوا كيفاش ولات القوام تاعها، شفتوا القوام تاعها يا البنات. ديروها داخل la crème chantilly اللي كنت طلعتها وزيدوا ضربوها معاها حتى تطلع. كملوا كامل la quantité اللي قعدت لنا نديروها مع هذيك la crème chantilly باش تعطينا la crème diplomate. صدقوني تجي واحد البنه بزاف عظيمة. Alors كيما شفتوا من بعديكا نبدا نديكوري la tarte تاعي بعد ما جمدت لها الطبقة هذيك اللي درتها تاع la crème normale. تحبوا ديروها بلا douille هكذا، تحبوا ديروها sans douille يعني ديروها غير la pochette تقعد مدورة يعني، ولا تحبوها هكذا تيك de forme تاع صدفات كيما شفتوني درتها هكذا. و la crème اللي تقعد لكم bien sûr ديروها في الوسط وجوزوها كامل باش هكذا تيك تفاسيلي عليا الخدمة، باش تحط لي باش كي نحط la fraise هكذا تيك les rondelles يلصقوا لي facilement وما يبوجيوليش من بلاصتهم. كيما راكم تشوفوا انا خيرت هاد la décoration وانتم واش تقدروا ديروا. لهنا la fraise صدقوني دات لي même pas 15000 دينار، غير 15000 تاع les fraises دارت لي كامل هاد la quantité وديكوريتها في les desserts وجاتني بزاف بنينه وبزاف هايلة. حطيت لها حبه complète في الوسط وهذيك la gelée يعني اللي قعدت لي من le sirop تاع les fraises اللي طيبتو درتو كامل عليها من الفوق باش تقعد لي على forme تاعها وما تدبليش. وتانيك صدقوني يعني جات بزاف بنينه، قد ما نقول لكم بنينه لازم تجربوها. Alors الورق تاع les fraises اللي كنت نحيته من قبل غسلته وحطيته ينشف، ومن بعد قطعته وديكوريت به بهاد la façon هذه. درتها juste باش نزيد une couleur le plat تاعي باش يجي بزاف شباب في ال décoration تاعو. Alors jusqu'à là لحقنا la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم و la recette la tarte aux fraises. J'espère تسيوها وتقولوا لي رايكم. هكذاتيك راني وجدت لكم حاجة للسهره تاع رمضان، ان شاء الله يا ربي ربي يبلغنا رمضان وان شاء الله يقدرنا على قيامه وصيامه. وما عليا غير نقول لكم دوكا سلام للوصفات القادمة ان شاء الله. والناس اللي ماهيش مابونيه ما عليكم غير تابونيو parce que راهو جاي جديد ان شاء الله، غير des recettes شبان وتحتاجوهم surtout في رمضان. يا اختي انا حبيت نقص عليكم التخمام. سلام.